فاسقن فاجرا بي نريدو وجهو يقدر فاتات مالي يتربي خالق جتشودم مرتي خالق نبت سنگلت خنو سبا وخادم الدنيا خيستياي جمعان اللي جناني يو كستات مالي ولو اسلام رتيا سويني ورنگرت كري كرهي تجرا مره اندو وجهو دركما فاي كاسي كدرسن الجنياي كاور رنگتي رنگري غري اسلام وفاتات مالي ورنگتي كافتوني لنجرا أمين إرتي ولي قلت ذو وقر إنما تنياي يوجد نمني قوني نما قرتني أمانتنا حقا رنجر رخار قدوئي في حقا رنجر جراتو باتي ربي من نقن دبا ديماني جئت مجرى سنتي خافرة في قاسي وقرسي يو أدان بيت والي بالي تيغرتي وقاتو مغا قوي آية خالدين فيها بدالة دوبا فيها إسي قيزت بدالة جنة لعنا سني قيزت بدالة لعنا سني قيزت بدالة ياي تكاكم قول سورة بقرة دبر سنين نوان كان فقات دبر سنين لعنا سني لعنة الله سني قيزت بدالة تكاو إسلعنا نبتك كيكتين بيتا بيتا تناني سني كيزت كبدالتاني دوبم لا يزالون تغيرا لا يخفف عنهم العذاب لا يخفف عنهم العذاب سامي وإحسان الرانسب لفمدوبا ولا هم ينظرون سامي وإحسان الرانسب لفمدوبا يروم تكالي دوبا هذا فين جبت جبتودا ودنم جلودا غير هذه القبرة جو كسر كسر جو بدي شود جاي في اللعنة والعقوبة والنار ناس أكرم تنجيب سنة تلقاو سيد تلقاو ميسان رب تعمل قوتا تلقاو كسقوتا وجاي ومامتهم والجنس لقالي رقبالي وقرفنا كسنة تلبري وتجاجرني ولهم ينظرون إساوا قبض من ياي إلا الذين تابوا وقبض من ياي أتروا وقبض من وقبض من كاتروا وقبض من ياي كسنة نزل خنات ورتو أجل مقام الدمبين جنة كسنة رمت كانت لجوب ياي إلا الذين تابوا كسن استثنى باسي واليوم توبا ديبين إلا الذين تابوا واليوم توبا ديبين مليدوبا من بعد ذلك كسن واليوم توبا ديبين لا واليوم توبا ديبين من بعد ذلك من بعد ذلك إيغو مسانيتي إيغو مسانيتي إيغما سنيتي إيغما ارتداد سنيتي ارتداد سنيتي ورندو بطوبة ملياي وأصلحوا يجونا دوبة بلتي غاريدا تكام تدوتا رجال أنصار الراتي جنة خام تكاو يهود ماو جنة كاسني أكبر نجيب سندي أمتن تيجي تنا تجاهلا الرجل رجع تلتسين سنسياي من بعد ذلك ارتداد سنتين ورن توبة بملي وأصلحوا جنة قتلت دلقم مليت قتلت دلقم ملي قتلتني يجود تلفتني قتلت دلقم ملي تكاو ما أمسدوا ونبلي سنسك أني تلشم ملي مال تلتم بالإسلام جاء ما كان يجول ما قد أفسدوه من دينه ميسا بردته ودليل على قبول توبة المرتدي زال جل الإسلام المخلص الفوز لا خلاف ذلك بما فزوا خيسرتين قال بريدة توبة بريدة
فإن الله قال وهي لا تصل هاي حتى يضاف إليها هاي الصالحة العمل الصالحة كثمالين تاتو دبياي شهادة برب الشام تاتو وهم كبريش دي قمغاي يوم البينات وشهد أن أن الرسول يكون حجرنا بردنا كجرنا قرياي إن الله دوبا غفور الدوار رمال دوبا رحيم رحمة الدوار دوبا كثير أصدق يجرن تواجد يجو ساتي مخالف خيمتي خاني غاري همتنا أبدا يجو كمتك أشياء حمجين نغاوا سدين سين بهياي كذي والسرقة من تجيغاي إن الذين خنزغاي إن على ما كنا إن الذين كفروا ورين كفرا جنة ورين كفرا ياي بعد إيمانهم ورين كفرني ورين كفرني ياي بوجولي جاتني جي ميغا بيدي ماجين ما سجول ما كان أين ما أيو ما داي بري كده أسين البيت ورا الأبد خنا داي ورا جمانا خنا داي سينجا جمانا تيجوريات خجان وريحان كتر سكلك سالم دوبر سكاباتي كان ده إن الذين كفروا لا لوجه جريح نزلهم تقو خن إجنساتي تقولوا برنا إجنسات الجيران واني وزريرات ومزري مطولا جيتور جويا تكاوا غريسان لا لمون قدمون دار ربي غن يرى نزل رحمتاي ولسنك جدد وياي سبيلنا كبزا داري إن الذين كفروا بعد إيمانهم إيغا إيمان إسانتي جنة ولين كبرياي إيغما إيمان إسانتي جنة ولين كبرياي إيغما إيمان إسانتي جنة ولين كبرياي يروم بكوايتي غتني بكوانتي بغند جيرانتي بكا إسانان كبرن جنة إيغا إيمان إسانتي إسانا نبي سبي جنة إنجيل تكبرن إيغا إيمان إسانتي جنة إيغا نبي موسى بتوراة تيامنني أي أكخانا غونا دوبم تكاو إن الذين كفروا إسانا كبرن دوبم بعد إيمانهم جتشو رجيان إسخانا سينت سمزدادوا كبرن كنرة لمنايا إسخانا كما سيني بلقم ثم ازدادوا جياي ورغريتو كم غناتني ورن كبرن جناني إن يتدوب جتشورا نبي محمد في القرآن تغن كبرن دوبم بعد إيمان ميغا إسانا منوتي نبي عيسى في إنجيل التياي ثم ازدادوا كفرا كان جروياي كتسينا جاني هاي مي نبي عيسى في إنجيل الحضراتي قول نبي موسى في توراة بولي ثم ازدادوا خلنا نبي محمد يخلنا ثم ازدادوا خندبلة دوبا كفرا كفر ما خندبلة جنة كفر ما خندبلة كان جتون نبي محمد تكبروا دوبا كفر ما خندبلة دون يوم بعد إيمان أمانه إنسانة نبي عيسى في إنجيل كان جنة تاتي نبي محمد تكن كفر جنة ثم ازدادوا كفراني إذا كفر ما خندبلة جتون كفر ما سنرتي خمسة أنيو جنة مالي خبراجي دار جيروبو سرياي كسيدو بينها
لن تقبل تقبل دوبا قبلا تدوبا توبتهم ونساني وقبلا تياين وأولئك أولئك سنن سني دوبا هم الضالون جنان جياي أغتي أركب مكبغار كاليا برندر إبارك مالي خنجن سنتكار ديسياي كان لك مالي من أسباب مقدم وامس الصوائيتي هاي تكاغرد كم تكا خورين تكي خورين تاجي نسمع خينا دودا تبغى أوه تكبدت بوتارا أولئك يسألون سوني دوبا مبطلون تبجيل دوبا إسان مقبات جنة جنة رياي أكسن دبياي الذين كفروا إن الذين كفروا والذين كفروا وماتوا إن الذين كفروا سألنا كفراني كسيد الدين يجول جياي قال وليس التوبة للذين عملوا السيئات إذا أدم الموت قال إن تبت الآن عليكم تلا حق أصدق الله يقبل توبة العبد ما لم يرد الليل قلتين كسيد دراسنا كتولي قلتين ونذوب جيشول وصم توبة جاي وما لبت غنجيبون ياي كسيد تبان لكور ورقرابون جمالي كسيدون تقايد ما دون قلتين aye garase satin bate bona doban akase kama chuda jaye innal ladina kafaru bintan asanjara ha innal ladina kafaru ha لن تقبل توبتهم برجعات ila ها أشرتي دوامني خرتي دواني حكاو يرو غرغرا غيزة غنتاتي ريبو ما انت ناس متو ريبو انت ناس صديقي تخنيني بودر توبني كي بلم تجي جرا أمنان وننا مران فورم ننجرو ونقو فتشي سسول شروني توبا داسول وانجرات المفورما وقوكنا باناي إن الذين كفروا آيان نتيان تدر بالدين إن الذين كفروا ورين كفرا وماتوا دوانتو بياي وهم كفار عليسان كفر توتا تامي خدوياي أكنا مريكا متين كيف لمن داني توبا لنا شروط يسيبو تنان توبا وحتى إذا عدر عدم الموت جاء إني تبدو لا لديكين الله أكبر توبا إن الله أكبر توبا لم يرغب دامر ما لم تدخل الشمس المغرب يا دامر دبين تكنات جنتي خرخنا إيجي بودو لا جمع إتفر ساجد هم سخنات في أما ستر فيجي أشتت له هاي إلى الذين تقولون بعد ذلك وأصلوا فإن الله غفور جنة برسنة شرا أما سورو إن الذين كفروا ورين كفروا وماتوا خمدوا كفار والسا كافر تودا تانين كاني دوان فلن يقبل كساني دو كفر ما ربتي لتراني خبر بنجورا فلا يقبل قبلمو من أحدهم أيه دوبا في إتيان الأمان كان بالفاء إيذان للتسبب الإيد بخلاف آية التي قبله جئ أجت وي فاتن جبتي فلا وجه لن تقبل مجئ كسن الدبيل التيار دار بلا يقبل إن قبلمو من أحدهم وسان بانك بلمو دوبا ملء الأرض ما بجميع سنة جلنا تبكاتي رفوت مجتو رفان كينا إذا قبل مجتو رفوت مجتو قبل أفان مجتو رفان رفوت لا يقبل من أحد تقوي سان رفوت مجوبا ملء الأرض بوتم تشيرا بورا مؤتر بوتم تشيرا بورا مياي ذهبا غمزاباتي بوتم تشيرا بورا مياي Yoguja dan jatuh daruma lau syi'ajani Yoguja jatuh daruma lau syi'atayai Nasbini ala ijmari jatuh dah Ayah man zahaba Abu Sunnah Kaqul yu'adil dhalika siyaman Min zahabini
وعدنا كقوله من ذهب وعد ذلك صياما من صيام كسني دوبا جياي وقال الأمة تزاو من ربع أنه بدل من دنيا كسني دوبين جياي وتندشيرا بلم إرادا من قم ذهباتي ولو افتدى به متواترا نسيتناي بدم مالي مالي ونجم بنجبتاي ولو افتدى به ولو افتدى به ولو ابتدى به جنان كثياي على ما يبين فرت اللي جلال تسنين على ما يبين فرت اللي وإيران كبلم توي على ما يبين فرت اللي دوبم على ما جلسوني دوبم على ما يسانسوني دوبم يبين فرت اللي جتودا هني إنسان على ما يبين فرت اللي راموران توي هاي تمييز ناسين الإن تمييز محاماته مني تنفيذ على المال في كسر كسر المال توزات هاي أبو كسر جبار كسر جبار كسر هي يقولون تهي جبار زيادة رجال متياي أولئك القرآن تجوبا ورجالات تجوا ورجال كقراءة ونمجد إبراهيم إتان Hello, wajah cumira kawan moyai, josani tidubam, iramu matu di ojala makena tibaka kayai. Subhana kana kabagai jasa ya. أولئك Gari letir ulai kaisanan sone. لهم Akasani wali gari gaida kaju jira jura. Gari awal gari gaida buta. Ay wawati tanam. Ati gari haliya bona hali magone godo jabru sanjalan akase du binka kana tiai ida mo ambir namagal chaulaika أولئك karabana chitti galam malay ulaika isanan sun durban لهم nijirai عذاب أليم gari lesani bijirai isani bijira azabun alim jechuudhaan itaataa hedduudha leessaa ta'eetu isani jira azabni masdara gaamaana tarbiibaa dhufa wamaa lahum ayyee wamaa lahum duuba isaani waan taane duuban من ناصرين na jechuun sirtoonni isaani waan taane warreen ibiddarraa isaan organ jennaan naasiruun akka waan jiruuti garuu jiraatuun itti jechuu tokkii taphanitti kaayi hafuun irra rakkoo fida balaagaa isarratti duubam kanaafi ogguma fassarru bichaadha akkatti baanaayi isaan ibintaane warreen isaan tumsu jechuu warreen ibiddarraa isaan dorguyaayi maal qaraati asuma ijoolleen hadiis bukaari muslim غير وجه أنس الرا محمد لا يجاء بالكافر يوم القيامة ويقال له أرأيت لو كان لك من الأرض ذهبا وبرقا فتراجلا أكنت مبتدئا به جنة كستاتا دوبا خيفين قلت أي يقول نعم جل دوبا ويقال له دوبا لقد سئلت يجود دوبا ما هو يسر من ذلك يا سني دوبا غلطا تجنة سنو ما ودي كما كان برا بشات تدريتني لا إله إلا الله جت من إسلام يا خجبا يا عند سمع سلام الدين أمتي أجلس فذلك قوله تعالى جئت إحنا والقبس سبحان الله لن تنالوا البر تنالوا البر لن تنالوا البر جاري لن تنالوا البر لن تنالوا البر gari tingesan jendani gari tingesan jendani gari nargatan jendani gara gari ngesan doban gari tingesan beri tingesayai albirru sunu khuluqi jenne beri de rabbi jufati kata asan san kagese walakin albirru man amana le jenne badina raf akasani doban jechurai birriida tingesan jennani birriida tingesayai adeenaati yaa gogoneetti birri allah jechuudhan ayyee birri allah birri
بري ميك برباد أنا بجسري كسري بري الله إتنجسن جنة إتنجسن ياي دار إتنجسن جنة إتنجسن دوبا جنة أرجت ياي أما من تدوبا ياي حتى تنفقوا نقل هدي جنة دار دوبا ياي هذا كلام مسلم مقابل المؤمنين أقوى ذكر ما لا ينفع الكفار ومقابلتهم فجر من دوبا كتاب من توتتي Gaarii tingeessani gaarii argatani duuba jechuudha. Ajee gaarii hadii dalbiri jennaan jedhu dalbiri hadii dal jennaa jenna. Akkasii amalan saaliileen keessatti seena duuba jannatiileen keessatti seena duuba gaarii tingeessani gaariin argatan yaa'ee. حتى تنفقوا هم كنتنت جنان هم صدقتنت يا ما تحبون جبرتنا تبقى تسوغا بقرا فوزت جوبا تطيرون تصدقون جيشم جنة آجي هم صدقتنت جنان هم كنتنت يا تكاوت أمانا إلا كونت يو صدقت ملي يو كنت ملي مما تحبون قال أكسني دوبا جيّاي وانجالتني الرادوبا أما كنتني تذكر وكنتني وانجالتني رأيتم قريب وانجالتني جيّورا وما قبل قوتمت قنو سمتي وانجالت سني الرأي قريحن تجيّورا أكسني من تبيدي يا راي تنفقوا بعد ما تحبون جنة عند القرآن النصر أكسني قرآن الجهاد تنتهي أكسني لبين كالكان أتوغاري وما تنفقوا أكسني يجود غاربا زنبادي نمالي ستي طلوب رجايا بانجامتي جنة Gari waan jaalattanii jennaan amma kennattanitti yaa'ee. وما تنفقوا Kasani duuba jireeyyaa'ee. Gari waan jaalattanii nama suluma goona. Akkasani duuba jechuudha. Suufaa warri jedhus ni jira yaa'ee. Muraadon nafaqatu fi sabiilil khayr. Sadaqatin ghayra min ta'aati. Kasih asuma zakarlen kesuma sedaai akasani duba birrin kun ali nisa ahdiya ga gujenne gar jannata tichidda billah yati ga khani se gujenne ismu jamil kul khairin janna shufuma qadti sedaai kasani وما تنفقوا kasan go tadubai gar qur'an hanarra qul shair musmaju जो भी काफी फैसला कराना वसुमा गलती कस बिगु आयतों में गरी वान संख्या सकसेन तो जिरा जागी जो ले जाते नहीं थी अब वो चिया आजी में जो ले ना सब वो जो लोग आकर भी गया ना ना वाका कभी ला मुझे दे नहीं बिरंदे देवनी न नहीं बारे दिया था ومن يتقى أجسد تأوسن اللي قاسمه تقول باتي قاتل باتي أجسدها أسين قديم يقال خاص قلتو تالي خاص نام تقول دف قرير انجيل وجلال جلت التأوسن لا تتأوسن Gamana tunggu reza, gamana. Jole itu tista nak. Hai bos, hai fuma baci. Hai balaga, balaga. Mak kau nama kerana itu ada balaga. دم دفتي
هاي وردوها معاتا حنالي خيست خافا هاي وزن إساء فائدات ندفع هاي فائدات كن نمي أرمو تليش سبحان الله سبحان الله هاي فائدات تنال رهتا ولغيره هجر إجابة الإسكال إجازة وإجابة لك ما لفي كلام تقو يوس مديم القرآن في حديث كيسا وزني سيابت هاي أمام كل شاعرين مره هاي درسا في رب سبحانه وتعالى جئ ملا إنما الأعمال بالنيات كم تجي وانا تشيليز يودوبا نقلت مالو سني اتيادة جت ملا سنة تفيتة جت ملا انتو